كم طعنة أحتاج من كلماتي حتى أقدم للحسين حياتي. كم خطوة للموت تختصر الهوى بقصيدة مذبوحة العبرات. من يوم عاشوراء عشت غرابتي كالوهم بين مسارح الظلمات، وقد فجعت بكربلاء ولم أمت، وأنا طريد الهم والمأساة. لن ينكسر صنم الحياة بسجدتي حتى أطهر بالحسين صلاتي. وأنا الذي حب الحسين أجنني، وإلى مصارع كربلاء خلواتي، فأرى طيور الموت ضيقت الفضاء، والقوم كالعسلان في الفلوات، والنهر إذ يفطمه سهم أمية عن قربة الأطفال بالحسرات. وأرى كأن الشمس فوق رؤوسه، والنار في الأرواح والخيمات، ودم الحسين على شفاه سيوفه متكلما بالطهر والآيات. ومسير زينب في العراء جريحة بين اللئام سجينة العبرات. يؤذي صهيل الأعوجية سمعها من كربلاء لذلة الشامات. وحسين يهتف للزمان بصرخة مبتلة بالدم والطعنات، من جرح منحره الشريف حمائم طافت على الملكوت بالرحمات. سبحان مقتول تكلم جرحه للدهر يخبره بثأر آت، ومعلم الدنيا بعرس دمائه لغة الإبا ومبدأ الهيهات. أنا كلما نطق الحسين بداخل ناديت يا للنصر والثارات. عاش الحسين وكل أعداء السماء لن يستطيع ظلامها إسكاتي. فأنا ابن منبره وظل خبابه، وأنا ربيب الطف والجمرات. في حضن منبره أعانق دمعتي، في دمعتي طفل يعانق ذاتي. أنا قصة الأحزان يملأني البكاء، إن ضاع وجهي أدمعي مرآتي. من مولدي كان الحسين هويتي وعقيدتي، وعلى الحسين مماتي.